مرحبا بكم. دونك باش نصلحو توا ليكزارسيس 2 ديما في لي زيمو انكوربوريل وفي السيري 3 نتاع لي زيمو انكوربوريل بيان سور. دونك ليكزارسيس 2 امامكم قدامكم. دونك انا خدينا لوجيسيال وان اورديناتور وطلب منا في ليكزارسيس باش نعديو لي زيكريتور هذوما في الكونتابيليتي نتاع لونتربريز نتاعنا. Donc brièvement, donc là on a des opérations à des dates différentes. Donc date l'oula le 2/5. شرينا حاجتين ordinateur و logiciel. Bien sûr لنا يلزم نوضحوا لي l'ordinateur يتعدى في équipement de bureau و logiciel يتعدى في compte logiciel IMO incorporel. و les paiements هذوما تموا en dollars. هنا bien sûr il faut reconvertir les montants en dinars tunisiens. Donc le cours du dollar عطانا 1,320. معناها pour changer le cours نتاع les deux équipements نتاعنا باش نجيو نضربو المونطون نتاع كل واحد en دولار باش نضربوه في 1,320 باش نلقاو لي مونطون نتاعنا اللي هما دونك لي مونطون دينار. فوالا دونك هذا بالنسبة للوبيراسيون دو 2/5. دونك لو 2/5 كنرجعو للسوليسيون. هيا ضربنا 4000 دينار في 1,320. الاورديناتور مشيت له ب 582 واللوجيسيال ب 1980 دينار. بيان سور نعديوهم في 2282 équipement de bureau 5280 و 213 logiciels et on va créditer le compte banque pour le total 7260. donc هذا بالنسبة للopération الأولى. Bien sûr, لهنا ما حددناش لي مود دو ريغلومون malheureusement في l'exercice. donc j'ai opté automatiquement pour un règlement par chèque bancaire. donc هذا شنو عملت واحد زدت المعلومة في l'exercice. باهي نمشيو لمن بعد عندنا لو 22/5. le 22/5 السوسيتي a payé au notre des droits de douane de 900 دينار. donc لهنا droits de douane عندنا دو شوا. خاطر الديوان اللي دفعناه 900,000 دفعناهم على لي دو برودوي على ليكيبمون دو بيرو اللي شريناه وعلى اللوجيسيال. فما دو اوبسيون كونطابل. فما اللي يقول لك الدروا دوار بما انه متعلقه بشاريه دوبل معناها ما شريناش ايمو واحده بليزيور ايمو دونك ما نحسبوهمش. وفما اللي يقول لك لا نقسموهم على حسب دونك لي زيمو اللي شريتهم اون بروراتا دو لور فالور معناها اللي شرينا بها. بما معناه دونك احنا شعلنا لي مونطون هذوما عندنا 900 دينار دروا دوار وعندنا 990 دينار تي في هذيك بطبيعتها ما تحسبش. عندنا دي فري دو ترانزيت دو 250 دينار هذوما كيف يلزم يتقسموا على لي دو برودوي اور تاكس. وعندنا دي فري دو ترونسبور تي تي سي 113 نقسموه على 1,13 نلقاو 100,000. معناها عندنا 100,000 250 350 و 900 معناها 1250 هذوما مش يتقسموا على لي دو برودوي. واش نعملو باش ناخدو دونك 1250 باش نضربوهم في الكالولاني باش نجمو نقسموهم. نقول لكم كيفاش باش ناخدو 1250 باش نضربوهم بالنسبة للوجيسيال في 1980 ونقسموهم على التوتال 7260. كيف بالنسبة للإيكيبمون بيرو باش ناخدو 5280 نضربهم في 5280 باش ناخدو سامحني 1250 قلنا نضربوهم في 5280 ونقسموهم على التوتال 7260 كيما عملنا المرة الأخرى باش قسمنا لي زيمو دونك أو بروراتا. دونك شنو نلقاو هنا لي زيكيبمون بيرو نورمالمون شي يطلعو 909 091 وبالنسبة للوجيسيال 340 909 جوست نثبت لي فالور صحاح ولا بالكالكولاتريس pour vérifier un peu les calculs نتاعي. دونك عندنا 1250 ناخذ لي زيكيبمون بيرو باش نضربهم في 5280 ومن بعد لو توتال نقسمو على 7260. دونك 909 091 بالارونديسمون. فوالا لي فالور صحاح خاطر التوتال راهم يطلعوا 1200 دونك و50 براتيكمون. وعندنا une partie TVA sur IMO. باش تمشي TVA sur IMO بيان سور هي البارتي نتاع لي TVA هذوما الكل عندك 990 وتحسب 13% على 250
وعندنا 13 دينار بالنسبة للترونسبور. نورمالمون يطلعو 1035 500. فيهم اون بارتي مش يخلص فيها الترونسبورتور. بيان سور هنا كيف ما قالناش المود دو بايمون. دونك الترونسبور حطيناه في كونت كريديتور ديفير. ما نعرفوش الترونسبور شكون عملو. اذا كان عملو لونتربريز على حساب لونتربريز دونك نجمو نحطوه فورنيسور ديموبيليزاسيون ا كريدي. دونك انا ما نعرفوش حطيته في كونت كريديتور ديفير. والبقيه خالصين خلصناهم بار شيك بانكير اللي هما بيان سور الترانزيت والديوانه. ما تخرج السلعه الا ما تخلص هذوكم اوتوماتيكمون راهم خلصوا. دونك عندنا ال 250 و 900 والتي في ا دونك هذه خلصت. دونك شعملنا خذينا دونك حطينا ال 113 كريديتور ديفير. نحينا من هذوما التوتال. عملنا التوتال نتاع ليكيبمون لوجيسيال تي في ا نحينا منهم 113. هذا المونطون اللي قعدلنا. ومن بعد لهنا جينا عملنا الريغلومون تاع الترونسبور كريديتور ديفير قلبناها ولات في الدي بي وبنك في الكريدي على اساس خلصنا برشيك بانكير لو ترونسبور. من بعد l'opération من بعد قال لي دي فخي d'installation d'alimentation électrique ont été facturés le 26/5 à 550 dinars au TVA de 13%. Bien sûr l'alimentation هذوما و les frais d'installation تابعين l'équipement. دونك المونطون 550 يمشي ديريكت يتزاد في l'équipement وهذاك اش عملنا. دونك جينا هنا حطينا اون ديبيتي لو كونت équipement بيرو ب 550. حسبنا التي في نتاعهم سوليمو 71,500 والتوتال حطينا 621,500 في الكريدي دو كونت بانك. من بعد عندنا les frais de formation de personnel se sont élevés à 1300 dinars au TVA 19%. والفورماسيون بدات نهار 1/7 وقعدت شهر. والريغلومون تم في اخر الفورماسيون انا لو 37. دونك فوالا لو 37. دونك جينا هنا ولا البرومي ويت بون مش مشكل. دونك بيان سور الفورماسيون ما تحسبش على ليكيبمون باش تحسب وحدها في كونت دو شارج 622 ريمونيراسيون دانترميديير اونورير من 1300. وحسبنا لهم تي في نتاعهم 19% لهنا 1300 19%. 247 كان حسابي صحيح. والتوتال نحطوه في الكونت بانك التوتال نتاعهم 1547. تبقى جوست ليكريتور الاخر نتاع لامورتيسمون في اخر العام في 31/12. بون بالنسبه ليكيبمون اللي هو ساهل. دونك لهنا الساك كان نرجعو. دونك عندنا قال لنا sachant que la société compte utiliser l'ensemble du matériel acquis pendant 10 ans, il aura en cette date une valeur résiduelle nulle. دونك لهنا باش نعملو امورتيسمون على 10 سنين. باش نبداو ليكيبمون دو بيرو باش نجمعولو الفالور دوريجين نتاعو. باش نحسبو المونطون 5280 نزيدو 909 صفر 91 نزيدو 550. المونطون باش نلقاوه نقسموه على 10 نلقاو لامورتيسمون نتاع عام. وبيان سور احنا لهنا شرينا الاورديناتور باش نبداو نحسبولو لامورتيسمون من لو بروميي 5 ولا لو 2 5 معناها 8 شهر هكا. دونك باش نضربوهم دونك من بعد نلقاو المونطون هذاك نضربوه نقسموه على 10 نلقاو لامورتيسمون تاع عام. نضربوه في 8 ونقسموه على 12 نلقاو لامورتيسمون تاع 8 شهور. بالنسبه للوجيسيال عندنا اشكاليه صغيره. هو قال لنا على 10 سنين لامورتيسمون لكن هنا في القانون في تونس ما نجموش نفوتوا 5 d'amortissement. دونك شنو نعملو كان l'amortissement fiscalement admis اللوجيسيال لازمنا نعملو l'amortissement qui dépasse pas les 5 ans. بيان سور المعلومه دي موجوده في الكور. كان voilà à compter de sa date de le coût logiciel doit être réparti sur une durée de vie اهو في الاخر. Normalement cette durée ne peut pas être supérieure à 5 ans. دونك احنا 10 سنين ما نجموش نعملوها اذا كان نحبوها الريزولتا اللي ادمي فيسكالمون. اذا كان نحبوا نعملوا على 10 سنين نعملوا بون ما يقلقش. لكن راهو فيسكالمون il ne sera admis que le sur 5 ans. دونك نفس البروسيدي تقريبا باش نعملوا. ناخذوا اللوجيسيال عندنا 1980 باش نزيدوا 340 هذيا هكا نقسموهم على 10. قلنا 10 لا مش نحسبوا على 5 نقسموهم على 5 ونلقاو لامورتيسمون تاع عام ونضربوهم فوا 8 سور 12 نلقاو لامورتيسمون تاع 8 شهور اللي هو نورمالمون اذا كان ما غلطتش في الحساب 309 455. دونك فوالا بالنسبه للاكزرسيس 2 ان شاء الله تكونوا فهمتوا وربي معكم.